السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا أيها المستمعون. هل تعلمون ما اسم هذا الطائر؟ اسم هذا الطائر بالعربية ميناء، بالكردية ميناء. هذا الطائر يستطيع أن يتكلم كما يتكلم ببغاء، وهذا الطائر يربض كما يربض ببغاء. كل أسبوع قطع طرفان على رأس لسانه إلى 7 أسبوع يوم الجمعة. هذا الطائر يستطيع أن يطير إلى الخارج، لكن لا يطير إلى الخارج، وهناك نافذة مفتوحة، وهناك من جانب اليمين الباب مفتوح، لكن هذا الطائر لا يخرج إلى الخارج ولا يطير إلى الخارج، لأني روضت من أسبوعين. وهذا الطائر يأكل الخيار ويأكل الخبز. الآن آتي بالخبز وآتي بالخيار. أريد أن تتكلم بالعربية، لأن لغة العربية لغة نبينا صلى الله عليه وسلم، ولغة القرآن، ولغة أهل الجنة. تكلم بالعربية. والآن هذا الطائر يأكل الخيار، آتي بالخيار والخبز.